السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا جيت نحكي لكم فين راني دابا وكيفاش وصلت لهاد البلاصة. الناس اللي متبعيني مزيان غادي يكونوا فهموا وعرفوا فين راني دابا. بزاف الناس يقولوا راك في برشلونة ولا راك في اسبانيا. لا، انا ماشي في اسبانيا، ماشي في برشلونة. خرجت من اسبانيا وخرجت من برشلونة هذه واحد اليومين. ما نطولش عليكم، انا في مدينة البرتقيز ولا البرقطيز ولا واش كيقول، المهم البرتغال، بلاد رونالدو. كاين اللي غادي يسولنا يقول لي علاش جيتي نيشان البرتغال وعلاش ما بقيتيش في برشلونة ولا في اسبانيا. هادشي كامل نحكي لكم من بعد، ولكن في هذا الفيديو انا شنو اللي جيت نحكي لكم؟ جيت نحكي لكم هو كيفاش وصلت لهنا. كاينين بعض الناس باغيين يعرفوا كيفاش وصلت، غادي نحكي لكم كلشي ان شاء الله ب les détails. غيبداو الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش خليو واحد like، ولا قدرتوا تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم. و let's go. اول حاجة انا شديت BlaBlaCar من امستردام حتى لبرشلونة نيشان، ولكن BlaBlaCar دار واحد les étapes: امستردام لباري بيرسي، باري بيرسي دار برشلونة. كيف ما كتعرفوا بانني صافي هولندا تقطع فيها الرزق، ما كاين الناس اللي قال لك حق درتي اللجوء، سال اللجوء ديالك. لا، عمرني درت اللجوء، عمرني درت شي لجوء انا كاع في حياتي، ما عمرني نديرو، لانني كنشوفو لجوء affaire عوا. انا ديما كنقول لكم ما كاين لاش دير اللجوء ونجي انا نديرو، non ما جاتش، non ما كاين والو. وقعوا بعض الامور نقدر نحكيهم نقدر ما نحكيهمش. كاينين بلانات طراو ليا اللي خلاوني انني نخرج من هولندا، ولكن ماشي شي بلانات اللي كنت انا مبرمج شي امور وخرجوا شي امور من الجنب وربجوا ليا داكشي كامل اللي كنت مبروغرامي، فاضطريت انني ندير plan B. كيف ما كتعرفوا خاصنا ديما يكون عندنا plan A plan B bien sûr. كتعرفوا انا ديما كانت عندي داك في راسي انني غيجي واحد النهار غنخرج من هولندا، والدليل على ذلك انني ما تعلمتش اللغة الهولندية، خلي كنهضر معاهم غير ب l'anglais، لانني عارف بانه غيجي واحد النهار وماشي بعيد، غيجي واحد النهار اللي غادي نقرر فيه انني غنخرج من هولندا. هولندا واحد البلاد اللي زوينة، كاين فيها سلبيات وايجابيات غنحكيهم لكم، كلشي غنحكي لكم على هولندا. غنقول لكم بعض الحقائق على هولندا، شنو هما الحوايج الزوينين، شنو هما الحوايج الخايبين، كيفاش بزاف الحوايج غنعاودهم لكم ان شاء الله ب les détails باذن الله في فيديوهات الجايين ان شاء الله. لكن c'est bon، هولندا تقطع فيها الرزق صافي، ولكن انا راه ما هربان من شي حاجة، non normal. كيف ما قلت لكم كنت عندي غادي في واحد ال plan، وديك ال plan ضربت في ال zéro، جاو شي ناس ما فهمتش انا كيفاش، المهم جاو شي ناس داروا شي امور، ديك ال plan hop مشات، صدقنا نديرو plan B. Plan B هو خصنا نخرجوا من هولندا صافي، الله يجعل البركة. عرفناها وشفناها ودوزنا واحد l'expérience اللي زوينة، وتعرفنا على ثقافة، تعرفنا على عقلية، تعرفنا على ناس جداد. مزيان هادشي كي كتاجوتيه في ال CV ديالك وكتزاد في les expériences ديالك bien sûr، اللي مزيان الانسان يدير تجارب في الحياة ديالو، هادشي ما تندمش عليه bien sûr. OK، انا كان خصني نمشي، كنت داير في بالي وانني غنمشي للبرتغال c'est bon. انا داير في بالي، بزاف الناس تقول لا بقى في اسبانيا، لا بقى في كذا هادي، non انا داير واحد ال plan في دماغي خصني نمشي للبرتغال. كاين الناس تيقولك علاش اختاريتي البرتغال وما اختاريتيش اسبانيا. غادي نقول لكم كلشي على عشرة، ما تخمموا من والو، غنحكي لكم كلشي. المهم كان عندي واحد الاشكال، واحد الاشكال اللي كنت فكرت فيه مزيان وكان كيخصني نلقى له حل باش ما يوقع ليا حتى شي مشكل. شنو هو هاد المشكل هذا؟ المشكل الدراري هو هذا، ديما مغرب. المشكل هو هذا ال passeport هذا كان كيخصني نديه معايا بلا ما يشدوه عندي la police، لانني كيف ما كتعرفوا غادي les frontières، كان هذا خصني ما يشدوش عندي، كيخصني نلقى له شي حل، شي حاجة. المهم لقيت له حل، لقيت له الحل. شنو الحل اللي درت ليه هذا؟ غنقولوا لكم باش نتوما تستافدوا، وربما شي واحد يبغي يدير بحالي. كان عندي واحد ال chargeur ديال ال vélo électrique، وهذاك ال vélo électrique تقريبا نقدر نقول لك تقريبا قد هذا ولا كبر من هذا بواحد شوية. حليتو حيت ليه ال boîtier ديالو، هزيت ال carte mère، راه كتشوفوا راه باقي عوج واحد شوية من هنا، الا بان لكم راه كاينه واحد ال partie ها هي، الا كيبان لكم واحد التقيبه صغيرة ها هي، المهم راه واحد التقيبه واقيلا بقى. المهم حليت ال chargeur ديال ال vélo électrique،. وحيدت ال carte mère وحطيت فوق منه ال carte mère، وعاود حطيت ال boîtier وسديتو، وما كانش ما تجيبهاش فيه الا ما كان شي سكانير ولا شي تويشيه ولا كان شي عطية، ولا ما كنظنش يعرف. قلت انا غنحطو تماك، خاصني نوصلو للبرتغال، خاصني نوصلو للبرتغال امن وما يشدونيش غير les Français. كان التخوف ديالي الوحيد هو من الفرنسيس اللي كنخاف منه. المهم مشيت normal، خبيتو من امستردام لفرنسا، ركبت في واحد BlaBlaCar ما لقيتش مشكل، عطيت السيد ال code-barres ديال ال ticket ديالي normal. طلعت بحالي ال car normal à l'aise، la valise كلشي هو هذاك. ولكن ملي وصلت لباري بيرسي، كان واحد الشيفور مغربي. هاد الشيفور مغربي عطيتو ال ticket ديالي، قال لي عطيني ال passeport. انا قلت له بالعاني voilà راه ال passeport مخبي هنا، واش نقدر نعطيك غير صوره؟ قال لي non ما يمكنش. قلت له please can you، عرفتش كنهضر معاه ب l'anglais انايا، ب l'anglais ولا français؟ قلت له speak English؟ قال لي I speak English. واحد l'anglais مابقاش قلق. المهم حاولت نشرح له بلي راه عندي ال passeport تماك، واش تقدر كذا نعطيك؟ قال لي non. دابا انا بان لي السيد بعربي، يا مغربي يا جزائري يا تونسي ما كيهمش، المهم الراسه ديالو من شمال افريقيا، عرفتو. ملي شفت راسي ما غنلقاش معاه الحل، ملي غندوي معاه ب l'anglais ونقلب معاه مغربية. قلت له خويا واش انت مغربي؟ قال لي مغربي. قلت له خويا علاش حنا المغاربة ما كنتعاونوش مع بعضياتنا؟ يقول لي خويا ما نتعاونش معاك. قال لي لا غنخرج على راسي اخويا ما نتعاونش معاك. هنا قلت له OK اسمح لي، هنا نقدر نتفق معاه bien sûr. الا كان غيتخلق له هو مشكل، الا كان هو غيتخلق له مسكين مشكل، ما يمكنش انا يدير معايا المزيان وتخلق لي مشكل. ولكن وراني واحد اللعيبة قال لي شوف voilà راه انت راه هنا دايرين ليه واحد ال partie في الجاج ديال الباب ديالو، دايرين بانه يعني contrôle de passeport. هنا تلفت بيا الدنيا، كنقول غادي تمشي ليا البي ديالي وغنلقى مشاكل، غادي تمشي ليا البي ديالي ما يمكنش، هذا مشكل كبير. اشنو غادي ندير؟ قلت له شوف خويا انا نخلي لك الباليزه، حطيت له الباليزه، قلت له انا غندخل غير لواحد الطواليت هنا بالخف، انا غنجبدو وغنجي. قلت له عافاك ما تمشيش. قال لي ما تعطلش 5 دقائق غنمشي. قلت له الله يرحم الوالدين ما تمشيش، ها هي الباليزه راه فيها حوايج شوية غاليين، ها هما حداك، انا غادي نمشي نجبدو وغادي نجي. قسما بالله مشيت كنجري، دخلت لواحد الطواليت تماك، راه الناس ديال بيرسي عرفوها bus station. دخلت الطواليت وحق الله يدي كترعد باش ما يمشيش عليا ومريسكي. ما الطورنوفيس ما بغاش يدور، مع كترعد مع داك الخلعة ما خفتو يمشي عليا، ما ستريسيت ديال بصح. بقيت معاه حليتو، واحد بقيت حليت جوج فيسات غير الاولين، ولا ندير ال chargeur مع الخلعة ومع ال stress، ولا ندير لي طق طردكتو. جبت ال passeport جبتولو، شافو دار عاوتاني كاع سكانا، دار ال code-barres سكانا ال code-barres، شاف ال passeport عطاه ليا، قال لي تهلا، عطاني ال passeport ديالي. طلعت، ملي طلعت ولا هذا ولا عندي مشكل، هذا ولا مشكل، هذا الا شدوه عندي الفرنسيس غادي نلقى راسي في مطار محمد الخامس. اش كندير؟ واش نخشيه هنا، واش نسرطو، واش نلوح؟ ما خاصنيش نلوح، وهذا مهم، هذا هو اللي غنقاد به امورات ديالي. هذا هو كي غادي ندير. كنقول واش تمشي تماك ونعاود ندير واحد اخر، واش انا يلاه صايبتو même pas، ما كاينش بزاف باش تصايبت هذا ال passeport في هولندا، ما يمكنش. تلفت بيه واخوتي في هذاك البوس، عرفتي الطريق كاملة وراسك كيدور كيدور كيدور. في الاخر خرجت لواحد الحل واحد، ما لقيتش شي حل. واش نعطيه لشي؟ كانت حدايا واحد جوج وما حسيت بهم، واقيلا افغانيات عندهم جنسية فرنسية، بغاو يشريو معايا معرفة وشراو معايا معرفة، وبقيت كنهضر معاهم وكذا وهادي وشوية واحد المهمات كبار شوية في السن. كنقول واش نعطيه ليهم، نقول لهم خبيوه عندكم. سولتهم قلت لهم واش غادي لبرشلونة، قال لك غادي لبرشلونة. كنقول واش نخبيها عندهم، نقول لها تنوصلوا عطيهم ليا، ولا شدوني ومشيت خليه عندك عافاك تنشوف كيفاش نتواصل معاك على الواتساب ولا شي لعيبة. لا ما بغيتش نحلب عباد الله، ما بغيتش. اش غادي ندير؟ وانا نخرج بقرار واحد هو اللي بان ليا، ما نحلبش بنادم، ومنها نحيد عليا هاد ال passeport، غادي نشوف كيفاش نجي لوجو، و même temps راني لاعب على الحبلين. ولانه الدراري ال passeport راه مشكل، راه مشكل، راه الا شدو عندي راه مشكل. انا يشدوني بلا passeport ما عندهم ما يديروا، جهدهم غيشدوني garde à vue، خلا على هو المترجم garde à vue والله يعاون، فهمتي؟ ما شديت اسيدي، كانت عندي واحد الميكا بحال هادي ديال ليدل، كانت عندي وانا نخشيها فيه، كانوا فيها شي مناضه وشي لعيبة، خشيتها فيه دورته بحال هكا، كان فيه شي بسكوي وشي توشيات، وانا بحال كتقول مريح هنا. والبلايص فين كيحطوا هذاك ال tiroir، هذاك اللعيبة فين كيحطوا فيها الباجاجات ديال الناس، مشيت حطيته فوق من واحد خونا بعيد عليا بواحد شوية، وحطيت ديك ال sachet وبقيت مقابل معاها en face معاها بحال هكا الطريق كاملة. شنو قلت؟ قلت انا سيدي لا طلعوا طلعوا في ال frontière ال contrôle ديال فرنسا، يعني الاسبانيول ما كنظنش غيطلعوها، يعني انا ما كنتش خايف من الاسبانيول، كنت خايف انا من فرنسا. الا طلعوا ال contrôle ديال فرنسا راه الميكا راه هي اللي هي كنشوف فيها، شدوني قلبوني راه صافي، راه قلبوني ما يلقاو عندي والو، غادي نهبط معاهم، غيبقى داك ال passeport تماك، وسيو في ديك الساعة شنو غيدير داك ال passeport، فين غيشدها، ونمشي ندير perte، دير déclaration de perte وصافي. وحاجه هاد اللعيبة هادي فكرت فيها، باقيين تقريبا الا ضربت شي 100 كيلومتر في الطريق، وليت كنقول الا درت هاد الخطة هادي غادي الشيفور غادي غيقول لهم لا راه عنده ال passeport، لانه الا طلع ال contrôle وكذا غيقول لهم راه عنده ال passeport وشفتو بعينيه. فانا وليت كنخاف الا قال لهم عنده ال passeport غيقلبوا، غيبغيو يلقاو ال passeport. هذه النقطة اللي كنت خايف منها، ولكن لحسن الحظ هو الشيفور تبدل، مشى المغربي وطلع السبليوني في واحد ما عقلتش هذيك station اللي واقيلا بريبينيون واقيلا واحد المدينة بريبينيون قريبه لاسبانيا، ونزل هذاك الشيفور مغربي وطلع شيفور اسبانيولي. ملي طلع تبدلو قلت الله لا راحة، الله لا راحة، ما بقاش البالي يخمم، ما بقاش البالي يخمم. قلت الله الحمد لله المغربي مشى، حتى الا كانت شي حاجة الاسبانيولي ما عارفه باش مقوفله وصافي. يا هذيك الحمد لله ورضات الوالدين ورضات سيدي ربي، ما طلع لا contrôle لا والو، وصلنا بخير وعلى خير للاسبانيول، ودازت الامور كلشي بخير وعلى خير. هذه هي هادو هما بعض الحوايج اللي طراو ليا في الطريق هذه، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهمش معاكم. وكاينين بعض الناس اللي كاينين في هولندا باغيين يهبطوا لاسبانيا ولا، المهم انا هادي هما les étapes اللي درتهم ب les détails بالتفصيل الممل. ودابا راني في البرتغال، انا راني في واحد ال hostel. هاد ال hostel هذا راه ما فيه حتى واحد معايا، حتى واحد، بوحدي كنتبورد هنايا. راه الشكاره ديالي شتي، هنا هي الشكاره ديالي، وراه حاط واحد الروينه هنا، شوف passeport مونادا، شوف روينه هنا، تليفون روينه. على اين هذا هو الاخر د la vidéo. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم، وما تنساوش لي هذيك ال like، فركسوا لي هذيك ال like. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنجاوب على دوك الناس اللي بداو كيضحكوا عليا، جبت عليك هولندا. هذا والله ما فهمت واش اصاحبي واش حنا علاش حنا هكا بركي. انا وليت كنتراسل، تدخل سوق راسك اصاحبي، جراش عليك هولندا. واحد ما عرفتش قال لي مشيتي اسبانيا، تما اسبانيا راه اسبانيا راه بلاد زوينة، زعما شنو زعما اسبانيا شي حاجة خايبة. اول حاجة وثاني حاجة كل واحد كيدير اللي كيبغي. من بعد نجاوبوا على الحقاده والحساده، ولاد بوقنبه هادو كنسميهم انا ولاد بوقنبه. هاد المحساده هادو كنسميهم ولاد بوقنبه. ولاد بوقنبه الا كنتي انت من ولاد بوقنبه اللي كنعتبرهم انا ولد بوقنبه، اخويا سير الله يشافيك، راه c'est vrai راك مريض، والله الا راك مريض، c'est vrai محتاج انك تشافى، قلبك خاصك تبيضو باش تمشي مزيان في حياتك. الاخر la vidéo، شكرا بزاف، الله يسهل عليكم وتهلاو.